السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم متابعينا الكرام. عاجل جدا وبالدليل القاطع، لاعب مغربي يختار تمثيل المنتخب الجزائري رسميا. لنتابع التفاصيل. أفادت العديد من التقارير الإعلامية برغبة لاعب نادي ليل الفرنسي أمين مسوسة في تمثيل المنتخب الجزائري على حساب المغرب. ووفق ما كشفه موقع رياضي متخصص في اللاعبين أصحاب الجنسية المزدوجة في خبر وصفه بالحصري، فقد أن وليد الركراكي مدرب منتخب المغرب تواصل شخصيا مع أمين مسوسة من أجل إقناعه باللعب لصالح المغرب. أبرز الموقع الرياضي المتخصص في الشؤون الرياضية موقف اللاعب بخصوص المقترح المغربي، وقال بأنه يركز على مستقبله في النادي من أجل الحصول على أقصى وقت للعب، وينتظر بفارغ الصبر اتصال الناخب الوطني فلاديمير بيتكوفيتش والالتحاق بالخضر. ويعتبر أمين مسوسة من المواهب الصاعدة في نادي ليل الفرنسي، وترك انطباعا جيدا هذا الموسم، حيث قام اللاعب أمين مسوسة صاحب الأصول المغربية بخطوة قد تقربه من المنتخب الجزائري حسب الكثير من المتابعين، بعدما أقدم على متابعة الحساب الرسمي للاتحادية الجزائرية لكرة القدم عبر منصة الانستغرام، وهو ما يشير لاهتمام اللاعب بالانضمام إلى كتيبة فلاديمير بيتكوفيتش.